صباح الخير عليكم، كنتمنىكم تصبحوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا هو النهار عاد كيطلع. غنشارك معكم واحد النهار اللي غيكون مختلف، يعني فيه بزاف ديال الحاجات، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. ودابا غادي نعدل معكم الفطور ديالي ملي كيمشيو ولادي للمدرسه. غادي نعمل واحد اومليت ديال البيضه وحده، شويه د المليحه، صافي. غنعمل في المقله ما نعملش الزيت، نعمل واحد شويه الزبده. بعد ملي كطيب عاد كنعمل فوق منها شويه زيت الزيتون. ندير المقله هنا. اليوم ظاهره يصبح واحد الجو مزيون ومشمش، الا كان مزيان غادي نخرج شي خريجه. المهم غنشارك معكم هذا النهار ديال اليوم، نحاول ما امكن نصور لكم كاع شنو غادي نعدل، شنو غادي نعمل، شنو غادي. بسم الله. الا بغيتها تكون كبيره اكثر كنبقى نفرقها بحال هكذا، بغيتها تجينا غليظه بحال هكذا. هاد المتعه ديال اللي طابت غادي من فوق منها هاد الفرماج. ودابا نهز، نحاول نزاد ندير لنا هذا صراحه الصباط حيت ما وصلتليش الزبده من هاد الجهه. حنا ولا فيها شويه بحال هكا. دابا نحاول نقلبها. كتاخذش ديال بزاف، غنجيب لا الطوبسيل باش نهزها. انا كيعجبني تكون محمره واحد شويش، نخليها تحمر واحد شويش، غادي نقلبها لجهه اخرى بحال هكا. غنمشي نعدل القهوه ديالي اللي عاد فتحت لي العوينات هاد الصباح. نورمالمون ملي كيكون راجلي ما خدامش كان الاغلبيه كنفطر باتري، ملي دابا كل واحد كيمشي للخدمه ولا اللي كيمشيو للمدرسه، راجلي كيفطر كويس القهوه ديالو، ولا اللي كنعمل لهم كولاكاو مع الحليب، وانا كتبقى لي ديك الساعه اختيار. صافي بحال هكا نخليها العافيه. هادي نزله على هكا. دابا عاد كنعمل فوق منها شويه الزبيته، غير شويه صافي. دابا غنعدل القهوه ديالي. ودابا غنعدل القهوه ديالي.
سخنت الحليب حيتاش الميكرووند ما بقاتش تخدم، يمكن خصني نبدلها. صافي غنعد القهوه ديالي. واحد السكر، انا كنبغي القهوه تجيني واحد شويه ماشي قاطعه وانما المهم ماشي كحله ماشي خفيفه. المهم كنخلي داك الاول يهود باش كيبقى اغلبيه تزعين الماء، من بعد عاد كندير هكا. فوالا كما قلت لكم اليوم الجو طالع مزيان الصراحه، كنتمنى تخرج شويه الشميشه باش يعطينا حتى شويه الحماس نتحركوا في الدار. ودابا غادي نجلس باش نفطر. ها هو الفطور ديالي، كنحلي بداك التميرات من بعد حيت ضروري ما ناكل شي حاجه حلوه من يسالي وصافي. وانتم مع الفيديو. المهم البنات كما قلت لكم دابا ان شاء الله غنبدا الفطور ديالي. هانتوما عندي هنايا الطوست ديال الزرع كناخذو من ليدل، وعندي داك بيضه ديال طورتيه ديال اومليطه فرونسي، شويه ديال الزويدنات وحبات محسوبين، يعني ما كيكونوش بزاف باش ما كيجيبوليش العطش، اصلا الزيتون بزاف ماشي مزيان وصافي. وغادي نشرب كويس القهوه ديالي. هذا النهار هذا غادي نحاول نشاركو معكم تقريبا من الصباح حتى الليل ان شاء الله بحول الله الا كتاب. غادي نحاول نشارك معكم هذا النهار حيت غيكون مليء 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 بالحماس والمساريات والصولد. ومهم كنبروفيتيو قد ما قدرنا في هذا النهار هذا. غنحاول نصور لكم لقطات من النهار اللي غادي ندوز. المهم ماشي كلشي، ماشي في الساعه اللي غنجلس ناكل نصوركم داكشي، غنصوركم لقطات باش يجيكم واحد الفيديو متنوع ما تقنطوش منه ان شاء الله بحول الله معايا. وكنتمنىكم تعجبكم القناه، راه مازال في البدايه ومازال ان شاء الله تشوفوا الجديد. وهذا الشيء اللي كاين البنات، نخليكم مع الفيديو تمتعوا ليا مع راسكم. ما دخلكمش في المود ديال التخمال والطياب بزاف. كيف ما شفتوا انا وريتكم غير الغديوه ديالي سهله اللي غنوجدها. من بعد ملي عتوجد لي باش ملي كيجيو ولادي كيجبروا الغدا موجود صافي غادي نخرج باش ندور واحد الدويره قبل ما يجيو الوليدات. غندور شويه في الصولد، غنديكم معايا تشوفوا كلشي بعينيكم. وخليكم مع الفيديو راه ان شاء الله غادي يعجبكم. وإلا عجبكم ما تنساونيش بشي كومونتير زوين من عندكم الغزالات هي الزوينات المتتبعين ان شاء الله اللي غيكونوا عندي وفيات. وهادشي اللي كاين باش تشجعوني ان شاء الله. عما قريب غادي نبالكم بالوجه ديالي في القناه، علاش لا ماشي كنسرق ولا شي حاجه، وانما مازال ما تشجعت باش نعرف البنات اللي غيتبعوني نعرفهم بيا هكذا وتعرفوني وما كرهتش انا نعرفكم. علاش لا. المهم غنخليكم مع الفيديو، ما نكثرش عليكم الهضره، نخليكم واحد شويه د الموسيقى. الساعه اللي نكون كندور في الحوانت نتوما تشوفوا بعينيكم، ما كاينش علاش نبقى نشرح لكم، يعني مجرد دوره في الصولد. ومن بعد عاد غنشارك معكم في الدار داكشي اللي شريت ولا ما شريتش. المهم خليكم مع الفيديو باش تكتشفوا كلشي فيه وهادشي اللي كاين. اللي بغيت نوضح لكم البنات، هذا الفيديو جاني الفيديو اللي طيبت فيه الطويجين ديالي قبل ما يجي هذا الفيديو، اللي كنت زعما باغي نشارك معكم هذا الطاجين اللي كيجي ساهل مع ديال الكفته مكوره مع شويه الثومه شويه القزبور شويه المعدنوس شويه ديال الكمون التحميره شويه المليحه الابصر وزيت الزيتون بطبيعه الحال وملح كيف ما كتشوفوا. كنقليه من بعد كنقطع بطاطا مربعات وكنضيفها حتى هي عليه. صافي كنمرق بواحد شويه د المرق مع شويه د لاصوص طوماط وكنغطيه وكيكون واجد الغدا، يعني كيحمقوا عليه وليداتي.
هاد الكفته ببطاطا كنعيطوا لحنا في الشمال بطاطا مشرمله مع الكفته، وكتجي لذيذه بنينه. راه الناس طنجة ولا الشمال بصفه عامه يكونوا كيعرفوها، يعني ورثتها من الام ديالي، كانت ديما كتعمل لنا وكتجي لذيذه. وإلا بغيتو كاع تزيدوا معها شويه ديال الجلبانه راه كتجي حتى هي بنينه بزاف وسهله، يعني سهله مهله في التحضير. كطيب دغيا ميم با 20 دقيقه. ملي كيجيو ولادي انا حتى كيجيو كيدخلوا من المدرسه عاد كنطيبها لهم هكا. ولكن دابا هاد النهار ملي قلت غادي نخرج فيه قلت علاش لا، غادي نوجد عاد نمشي باش غادي نجي يكونوا هما جاو في هذيك الساعه، غادي نسخنوا وغادي ننزلهم يتغداو وهادشي اللي كاين. يعني قلت علاش لا ما نشاركش معكم حتى هذا الطاجين اللي ما كنتوش كتعرفوه، تبقاو تعرفوه دابا في هذه الساعه. ويمكن لكم تضيفوا عليه حتى مثلا البيض هيدا يتفقس فوق منه حتى هو كيجي مزيون. هنا كيف ما كتشوف معايا هنا كنزيد له واحد شويه لاصوص طوماط وصافي. هادشي اللي كاين كنبقى نديه ونجيبو حتى كيتشرمل شويه صافي. غادي نقطع عليه بطاطا مربعات وهادشي اللي كاين. يعني ساهل المال كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكذا باش ما كتاخذش الطياب بزاف. كيف ما تعرفوا الكفته حتى هي ما تاخذش الطياب بزاف. وهذا هو الطويجين ديالي اليوم.
البنات جيت كنت في الاكسيون خديت هذا الشيء اللي كنلقطو حتى هو هذا البلاستيك اللي كنقطع فيه داكشي ديال الكونجيلاتور وهذا اللي كنخرج معاه شي حاجه. جوج طويطات كانوا ناقصيني تركبهم صافي. ماشي سقاطه لوليداتي. هنايا داك اندومي شاريه ديال السمنه اندومي اللي معروفه بزاف. هذه راه بحال كتباع في الصغير وكانوا عاملينها واحد اورو 50 بالصولد 5 ديال الباكيت في واحد عاملين كانوا اورو 50. هنايا هذا شي شويه ديال الشوكولا مع كانوا جديد ان شاء الله العيد اللي كيجي غادي نشاركو معكم. هذاك هو الفيديو ان شاء الله اللي يمكن غادي نظهر فيه مباشره في القناه. صافي هذه الفوق العيده ديال الانيفرسير وهادشي اللي كاين دابا ان شاء الله غادي نمشي نتغدى مع وليداتي ومن بعد عاوتاني في العشيه خرجه اخرى باش نمشيو نشوفو المحلات ديال سونطخوفيل انا وراجلي. هنا البنات جبرتونا مشينا لسونطروفيل. كيف ما كتشوفوا كان الجو مزيوان. هاد الواد كيكون عامر تبارك الله بالماء ديال الشتاء. هنايا الناس كانوا شويه قلال حيت ماشي الويكاند وصافي. دابا غنمشيو نشوفوا الصول اللي كاين في المحلات. الا جبرنا شي ميزات انا غادي نشاركهم معكم بحال قلت لكم. الا ما كانوش عاوتاني ما كاينش هادشي اللي كاين. والا كان شي ميزه دابا نشاركها معكم. خليكم مع الفيديو. وهنا البنات من بعد ما تساليت في المحلات شرينا هذا الملفي باش نعملوا به شويه ديال شي كاس ديال الكافي في الدار مع شويه ديال الكاطو بحال هكا العصير الزبدات شي حاجه اللي كانت ناقصانا. صافي جينا للدار ان شاء الله باش نعملوا الكوتي ومن بعد عادي نشارك معكم داك الهميزات اللي ديت ومن بعد عاد غنمشي ان شاء الله نرتاح شويه وداك الساعه عاد نشوفوا شنو غادي نتعشاو. هادو هما ديك التقضيه اللي تقديت من كازينو جيلو وصافي. هذا هو الكوتي ولا نقولوا كاس ديال الكافي خفيف ظريف غير هكا تويشيات باش الواحد كيعوض الدماغ ديالو وصافي. وصافي كما قلت لكم هادو هما الميزات اللي خديت من ولادي. هنايا واحد سبادري نايك هذه خديتها لبنتي كانوا عاملين لهم كنظن واحد 30% 30% لا 40% يعني 40% وتقامت الصراحه بثمن مزيان. كاينين بزاف دابا هادو كيلبسوهم. وهنايا خديت هاد الماركه الان هادي خديتها مودي صغير كتجي خفيفه يعني هو عاد دابا ماشي كبير بزاف باش كتجي خفيفه للجري ولا بغا يخلف بها ولا المدرسه. هادي حتى هي كنظن كانت ب 50% غير 50%. المهم نتوما غادي تشوفوا راه انا غادي نوريكم البري ديالهم.
حتى هما كانوا خفيفين صراحه. انا ما جبرتهاش شي حاجه راسي. المهم هو وليداتي بعد ما تكون الجواله هذه كيف ما كتشوفوا كانت 40%، وهذه حتى هي غتكون واحد 30 حتى هي 40% تقريبا، كلهم 40%. حيت هو في البدو ديال الصلب ديما تقريبا كيبداو 40 30 20، حتى السيمانه الثانيه والثالثه عاد كيبداو ديك الساعه يدخلوا في 50% 70% حتى ل 80%. شي مرات كتوصل ملي كيكون عليه تقريبا ينسال الصلد عاد كيبقاو يزيدوا يطيحوا في الصلد. وهذا الشيء اللي كاين، هادو هما الحويجات اللي خديتنا لوليداتي. صراحه انا قلت لكم ما خديت والو، عجبتني وهنا كيف ما كتشوف معايا تصوير التليفون كان عندي سحب لي بالعرض وهو في الطول. غادي نشارك معكم غير طاكوس دغيا هكا في الدار. هذاك اللي دريوم كنشريه بحال هكاك مصوب، ما صوبتوش الصراحه، كان عامل شويه ديال الخاص. وكانت عندي شنو سميتها الكباب حتى هو كنشريه واجد وصافي. باش نتوما كتعرفوا واحد كيقيل يدور في المحلات في الحوانت وداكشي كيجي مهلوك، خصو يفيق شي يجلس يرتاح. لذلك قلت نعلم لكم واحد، نكذب عليكم، واحد الشاورما ولا طاكوس ديال الدار. وصافي عملناهم كما كتشوفوا. هادي كنقليها في المقله وكنزيد واحد شويه ديال زيت الزيتون وواحد شويه ديال العطريات كيف باش كتجي تسداد. وصافي كنضيف عليها لاصوص اللي بغيت وكنعملها في الماكينه ديال البانيني. وها هي الطاكوس ديالنا وجدات. سي دوماج الفيديو كان مقلوب، ولكن ماشي مشكل، مره اخرى ان شاء الله نحاول نرد البال. نتلاقاكم في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسوناش باللايك واشتراك وكومنتير فضلا وليس امرا. نتلاقاو في فيديو جاي، مع السلامه.